السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهارده يا جماعة هنتكلم عن أهم جزء في المنحة التركية وهو المقابلة. هنعرفكم إيه أهم الأسئلة اللي بتسألوها في المقابلة وإزاي تجاوب عليها، علشان كده تابعونا لآخر الفيديو. أهلا وسهلا. أهلا بك. اتفضل عرفنا بنفسك. اسمي ضحى حربي من البحيرة، ولا طب بشري جامعة طنطا. عندي بعض الهوايات زي مثلا الكتابة، أمارس رياضة. عندي بعض المهارات زي مثلا عمل المونتاج، التصوير يعني. ماذا تعرفي عن الطب؟ لا يمكنني أن أقول أنني أعرف شيئا عن الطب، فالطب علم، والعلم كالبحر مهما عرفت فيه لا يمثل إلا نقطة، ومهما عرفته كلما عرفته يعد جهلا، سأدرك كم كان لدي من الجهل، وبالتالي لا يمكن أن أقول أن أعرف شيئا عن الطب. ما أعرفه لا يمثل إلا ما درسته في الصف الأول في كلية الطب، وأيضا لا يمثل إلا مجموعة من الكتب قرأتها لا يتعدى عددها أكثر من 83 كتاب. هل تعرفي من هو مؤلف كتاب القانون في الطب؟ ابن سينا، الزهراوي، ابن نفيس. لا أعرف سوى ابن سينا يعني. لا يجب أن تغيري إجابتك لأنها كانت صحيحة من البداية. نعم أعرف. لماذا اخترت الطب؟ أنا لم أختر الطب، وإنما اختارني الطب. فقد حصلت في الثانوية العامة على مجموع عالي. نعم أعلم أني حصلت عليه، ولكن لم يكن كافيا لدخول الطب، وبالتالي استغللت فترة الأجازة إن أنا أذاكر أكثر عن الطب وأعرف أكثر عن الطب حتى يمكنني من دخوله. لا يمكنني أن أقول أن الفترة الثانوية كافية لأحدد أي العلوم علي أن أدرسها. في الفترة الثانوية كنت مهتمة بالطب، كنت مهتمة بالرياضة، كنت مهتمة بالجغرافيا، كنت مهتمة بكل العلوم. فأنا شخص لدي كثير من الثقافة، كثير من الثقافة مشتت بقدر كافي لكي لا يمهدني لدخول الطب. ولكن قررت دراستي في فترة الأجازة، ثم قررت دخول الطب حتى أعرفه، وكان يمكنني تغييره. ولكنني عندما دخلت ودرست سنة في مصر قررت فعليا أن أكمل في مجال الطب. ما خطتك للمستقبل بعد الدراسة؟ غالبا عندما أنتهي من الطب سأحضر الماجستير ثم الدكتوراه كسلسلة متتابعة، ولكن لا يمكنني أن أقول أن لدي خطة واضحة للمستقبل، فالمستقبل متغير. قد تكون أفكاري الآن غير أفكاري بعد سنتين أو ثلاث، ولا يمكن أن أقول أن لدي خلفية علمية كافية، لأنني لما زلت متخرجة من الثانوية وهذه ليست علمية كافية إن أنا أخطط للمستقبل. ولكن ما أفكر فيه تحديدا هو أن أتفرغ للأبحاث العلمية، وخاصة في الأبحاث الخاصة بالأمراض المستعصية. ما الذي يميزك لكي نختارك في مقعد الطب من ضمن 97 طالب؟ الإجابة على سؤال كهذا ليس بالأمر السهل، ولكن أظن ما يميزني هو أنني قمت ببعض الأبحاث في الأمراض المستعصية كما ذكرت سابقا، خاصة في مجال السرطان. فقد قمت بعمل بحث عن استخدام جهاز المناعة في مكافحة السرطان، وبالتالي أنا لدي خلفية سابقة فعلية عن الأمراض المستعصية، وهذا ما يحتاجه المستقبل، بل ما تحتاجه تركيا بالتحديد. فأن تكون ريادة في الطب عليها أن توجه كل طاقتها للأمراض المستعصية، فهي ما يستعصي على البشر علاجه، وبالتالي عندما تجد علاج لهذه الأمراض ستكون في ريادة بالنسبة للطب، وبالتالي هذا ما يميزني على ما أعتقد. ما الجامعة التي تريدين الدراسة فيها؟ كتبت لكم في الرغبات الجامعات بترتيب معين: جامعة جراح باشا، جامعة هاجيتوبا، جامعة أنقرة، وبالتالي أريد واحدة من هذه الجامعات. وماذا عن جامعة غازي؟ قلت لكم أنه لدي خلفية في البحث العلمي، وبالتالي أريد جامعة ذات ريادة في البحث العلمي، فأظن أن هذه الجامعات لها ريادة في البحث العلمي. وبكده يا جماعة نكون عملنا لكم مشهد تمثيلي للمقابلة اللي حصلت عام 2017 مع الطالبة الوحيدة اللي اتقبلت في الطب البشري في المنحة التركية. ازيك يا ضحى؟ ازيك يا محمد؟ عاملة ايه؟ الحمد لله تمام. الحمد لله. دلوقتي احنا عملنا مشهد تمثيلي للناس عن المقابلة كانت كده بالفعل. كانت فعليا كده نفس الكلام بالنص. طيب نفس حتى التوتر والكلام والنظرات وقطعات الكلام، كل حاجة بالظبط. بداية انت المقابلة بتاعتك كانت فين؟ كانت معمولة في الدقي في القاهرة. الساعة كام بالظبط؟ كانت الساعة 2. طيب لما دخلتي كان منظر المقابلة عامل ازاي؟ منظر المكان عامل ازاي؟ كم واحد قاعدين؟ استقبلوك ازاي؟ هو كان في مكان كده استراحة قعدنا فيها، وكان في أوضة منعزلة، دي كل شوية لما حد بيطلع من الاستراحة يدخل على الأوضة. أول ما بندخل كان في 3 أشخاص مثلا هنا، كانوا راجلين وبنت. البنت دي كانت هي المترجم الوحيدة اللي بتتكلم عربي، أما الراجلين مش بيتكلموا عربي عامي، وإنما بيتكلموا عربي فصحى فقط، يعني مكسر شوية. واحد منهم كان كبير أوي في السن،
وواحد منهم شاب صغير. الكبير اللي في السن ده اصلا استاذ في الجامعه، والصغير ده كان خاص بالبادي لانجوج، لغه الجسد يعني. كان عمال بيركز معانا شويه، ما اتكلمش، وكان بيفضل باصص لك كده ومركز معاك. فالشخص ده خاص بلغه الجسد بطريقه فظيعه، لدرجه ان هو اصلا نظراته هتبقى مركزه معاك لدرجه هتحس انك خايف منه، بس هو نظراته كده عشان يركز معاك. الشخص ده هو اللي بيحكم عليك فكريا، اما البنت كانت بس مترجم فقط. ما اتكلموش معاك باي لغه ثانيه غير اللغه العربيه؟ هي اللغه العربيه. انا في البدايه اصلا تكلمت باللغه الانجليزيه، ولكن طلبوا تغيير اللغه الانجليزيه بسبب ان الشخص الذي يتحدث او الشخص المسؤول عن لغه الجسد كان الانجليزي بتاعه مش قوي يعني. لكن خطاب النية انت كنت كاتباه بالعربي ولا بالانجليزي؟ خطاب النية كتبته باللغه الانجليزيه، ومع ذلك المقابله كانت باللغه العربيه. لان ده المقابله سؤال كانت معظم باللغه الطلاب العربيه. بيسالوه دلوقتي، انا كتبت خطابي باللغه الانجليزيه، فهل المقابله هتكون معايا باللغه الانجليزيه ولا بلغه بلدي؟ انا لغة الدولة اللي اخترت أنا منها. في الابليكيشن ان انا عايزه لغتين، يا اما اللغه الانجليزيه او اللغه العربيه، وبالتالي ليه كامل الحريه ان انا اغير ما بين اللغتين. يعني يوم بامكاني المقابله يوم المقابله تكون عامله ازاي؟ المقابله ممكن اتكلم بالعربي، ممكن اتكلم انجليزي، طالما انا اخترت لغتين معينين. لكن خطابي ان هي ايا كان اللغه اللي مكتوب بيها دي حاجه خاصه يعني. لكن المقابله فعلا حسب انت مختار ايه في الابليكيشن، اللغه عايزها ايه. انا بس بطمن الناس ان الناس كتير بيسالوا انا كتبت خطاب النية بالانجليزي، فانا خايف ان المقابله تكون معايا باللغه الانجليزيه، فهعمل ايه؟ انا دايما بقول لهم ان لا، المقابله ممكن تكون باللغه العربيه، ممكن تكون باللغه الانجليزيه، وعاده بتكون بلغه الدوله اللي انت منها. دايما بيكون في ناس بيتكلموا اكتر من لغه في هم المقابلة. كده كده اصلا مش مهتمين بالانجليزي يعني. هم هتلاقيهم بيدوا اللغه العربيه اهتمام اكتر. هم دايما يهتموا بالانجليزي، بالتركي اقصد، او العربي. يعني بالنسبه لهم الانجليزي ده ملوش لازمه. وبالتالي انت لو دخلت المقابله واتكلمت بالانجليزي ولقيت نفسك اتوترت او باظ منك الموضوع، قول لهم على طول انا فالافضل يعني باللغه اللي المقابله باللغه هتقدر العربيه. تتكلم فيها باريحيه يعني. ايوه بالفعل. طيب ممتاز. في المقابله كنت خايفه طبعا وانت رايحه؟ كنت محضره نفسك؟ ما كنتش محضره نفسك؟ التوتر حاجه طبيعيه يعني، دي حاجه كانت بالنسبه لي مهمه، وبالتالي اي حد بيكون خايف، ولكن لازم تتغلب على الخوف ده تماما. لازم تتغلب عليه تماما وتدخل وانت واثق في نفسك. لا انا عايزك دلوقتي تتكلمي عن احساسك، انت ازاي حضرت نفسك وازاي رحتي بالظبط، وبعدين هنقول لهم ايه النصائح، هنقول للناس ايه النصائح اللي ممكن يعملوها للتحضير لليوم ده. لكن انت فعليا كنت رايحه باحساس ايه جواكي وانت مقبوله في المنحه التركيه ونفسك انك تتقبلي؟ وطبعا المقابله ده مجرد تقييم، بعدها يا اما هتقبلي قبول نهائي يا اما لا. فازاي كنت رايحه بالاحساس ده؟ هو انا كنت رايحه فعليا متوتره، بس كنت دايما بصبر نفسي في فكره انه المقابله ديت خير ليا وليا خير في المنحه، انا هتقبل. ماليش خير فيها مش هتقبل. ماليش علاقه بقى انا عايزه ايه، انا بدور على الخير ليا. ما ينفعش اكون عايزه حاجه وفي الاخر مثلا تكون شر ليا. هي طالما خير ليا هتجيلي، مش خير ليا مش هتجيلي. وبالتالي كان الخوف مسيطر عليه شويه باليقين في الله بس، اللي هو لو خير ليا هيجيبها لي، مش خير ليا مش هتجيبها. فكنت رايحه وانت عندك استعداد للحالتين، قبول او كنت رفض؟ متقبله جدا فكره ان انا هتقبل او مش هتقبل. كنت متقبله فكره اي حاجه هتحصل جوه. ممكن يقول لي سؤال يضايقني او انا ممكن اندم على اجابه بعدين، فكنت متقبله لكل الاحداث اللي ممكن تحصل جوه المقابله. طيب جوه المقابله بقى في وسط الكلام معاكي، ولما قال لك لما ايه الجامعات اللي انت عاوزه تدرسي فيها، وبعدين سالك عن جامعه غازي اللي انت ما ذكرتهاش من ضمن الجامعات اللي انت قلتيها، حسيتي من ده ان انت اتقبلتي او لا، ولا ما حسيتيش، ولا الوضع كان ازاي؟ انا كنت سامعه فيديوهات قبل كده عن المنحه ان اول ما يذكر لك اسم الجامعه او توصل لمرحله فكره المناقشه عن الجامعات، اعرف ان انت اتقبلت. لانه مش هيوصلك حسيت ان انت اتقبلت. يعني لما يوصلك لمرحله المناقشه عن الجامعه يبقى كده هو عمال بيخيرك ما بين جامعه من الجامعات اللي هو عايز يختارها لك. بس هو مش هيقول لك نختارها لك. هو حتى ما ردش عليا زي ما حصل في المقابله اللي احنا عملناها من شويه، ما ردش عليا وقال لي انا اخترت لك كذا، هو سكت بس. وبالتالي لما يوصلك لمرحله المناقشه عن الجامعه اعرف ان انت اتقبلت. فانت من هنا حسيت ان انت اتقبلتي وخرجتي مطمنه؟ توقعت، بس في نفس الوقت ما حاولتش ارفع توقعي قوي. قلت ممكن برضه اكون اترفضت، بحيث ان انا يوم ممكن يكون بيلعب ما يجي بس بيبين لك لعب باعصاب شويه. يعني هم دايما كانوا بيلعبوا في الاعصاب دايما عشان يشوفوا قد ايه شخص ثابت وقد ايه شخص متزن. طيب اخر حاجه تحبي توجهي ايه نصيحه للناس، ايه اللي ممكن يعملوه للتحضير لليوم ده، وايه اللي انت حسيتيه من المقابله لو انت عارفه المقابله كانت هتبقى بالشكل ده كنت هتتجنبيه من اخطاء، وكنت هتزوديه حاجه تعمليها تخليهم يثقوا فيكي اكتر او يتكلموا معاكي يحسسوك ان انت اتقبلتي، او تعرفي انت خارجه ان انت اتقبلتي بالفعل؟ وانا ممكن اوجه لهم عده نصائح. النصيحه الاولى، اي حاجه قدموها في الابليكيشن لازم يراجعوها الاول. يعني كاتبين ايه في خطاب النيه لازم يراجعوه، كاتبين ايه في الرغبات لازم يراجعوها. خاصه ان انا لما سالني عن الجامعات ذكرت له الترتيب بالظبط، فهو بص قدامه اصلا في اللاب عن الترتيب. وبالتالي لازم يكون حافظ كل حاجه هو مقدمها في الابليكيشن ومتاكد منها، يعني ممكن يساله اي سؤال عنها. تاني حاجه، اوراقه كلها لازم يكون مجهزها قبل ما يروح المقابله. ما ينفعش يكون سايب ورقه واحده ناقصه، ما يجيش يجهزها قبلها. هو يقدم ورقتين. يعني ما يجيش يجهزها قبلها، وكل ما يقول معلومه معينه عن نفسه يقوم يطلع شهاده بتثبت بده، يطلعها مباشره. مش مجرد لما يكون الاوراق مش مجرد يكون كلام كده، لازم تثبت له كل حاجه. لان طول ما موجود جنبك اوراق كتير
بيكون ده داعم ليك اكتر يعني. يعني انت بالفعل كنت واخده ورق للابحاث اللي انت كنت عاملاها عن مرض كان السرطان او معايا عن دوسيه كامل فيه كل الابحاث اللي كانت معايا، ويوم ما دخلت حتى وزعتها عليهم. يعني كنت بتوزعها عليهم هما الثلاثه، بحيث ان انا ايه لما اقول مصداقية حاجه هما لكلامك اللي هيبقى انت ظاهر بتقوليه. قدامهم. مصداقيه كامله. حتى هو لما لقيته لما كنت بوزع الورق كان مندهش، كان بيسال ايه الورق اللي بتوزع ده، ما حصلتش معاهم في اي حد كان قبل كده. بعد واضح كده انت كنت مجهزه نفسك كويس يعني. كنت مجهزه نفسي، كنت يعني ايه، كنت واخده كام فيديو كده عن فكره ازاي تبهر الشخص في المقابله. فكنت ملاحظه ان انت لما تخش توزع عليه ورق كده اللي هو هيبقى مندهش ومركز معاك، ان انا اللي متحكمه شخص فيهم له مش سي هم في يعني متحكمين جاي فيهم. يقدم. بعض النصائح برضه مهمه ميعاد المقابله. في ناس يوم ما كنت في المقابله راحوا متاخر عشان مواصلات او عشان اي حاجه، ايا كانت اسبابك هم مش مهتمين. انت لازم تكون موجود قبل المقابله بساعه. ايا كان ظرف لازم تكون فعليا موجود. ليه؟ ممكن اصلا المقابلات تكون خلصت بدري، الناس اللي قبلك فجه ميعادك بدري، السيره بتاعك او الترتيب بتاعك جه بدري، وبالتالي لازم تكون موجود قبلها. او انت ممكن تكون عندك اي ظرف في التاخير، فالظرف التاخير ده هيعطلك انك توصل في ميعادك، وبالتالي لما كل ما تطلع بدري كل ما كان موجود في المقابله بدري. في كمان نقطه مهمه في حكايه ان الناس بتتعارك بره على فكره مين يدخل الاول. بالنسبه للدخول الاول هي ميزه حلوه جدا، خاصه ان انت لما بتدخل مش بيكون قبلك حد هم هيقارنوا ما بينه. ازاي؟ يعني مثلا لما اخش اتكلم معاهم الكلام اللي انا هقوله هيبهرهم بدرجه معينه، الابهار ده هيقارنوا ما بين حد قبلك او لا. فلو ما فيش حد قبلك يبقى الابهار ده هيكون في قمته، لكن لما يبقى في حد قبلك هيبقى الابهار ده مقارنه ما بين الابهار اللي هم ابهروه ليه. فاهمني؟ مقارنه ما بين ابهار شخص قارنوا بينك وبين الشخص اللي كان قبلك وما بين ابهاره بالنسبه لك. وبالتالي يفضل يعني ان انت لو كان ليك اتاحه انك تدخل الاول المقابله ادخل. يعني هما مثلا اقول لك احنا مش هنمشي بترتيب معين، واللي عايز يا جماعه يدخل او اللي جاهز كنت يدخل. لسه اسالك يعني مفيش بادر. اوقات معينه، كل واحد له وقت معين. انت مثلا الابلكيشن بتاعك معاك الساعه 9، فبالتالي الساعه 9 بيبعتوا لك ايميل طبعا بوقت ومكان المقابله. هما بعتوا الطالب لنا اللي معاه وقت. 9 مش بيدخل 9 8 8 10 10. هو كان في ترتيب معين اصلا ماشي، لكن لما احنا كنا هناك قالوا لنا البعيد وعايز يمشي بدري ممكن يدخل الاول. فالعيال اتوتروا ما بين بعضهم، اللي هو ما تدخل انت، لا ادخل انت، على اساس بقى ان هو ايه ممكن يدخل وانا هساله هو حصل ايه معاه جوه. وعلى كل حال كل اللي دخل لما طلع ما قالش حاجه، خبوا على بعض، ودي حاجه كانت سيئه. بس انت لما لكن تدخل ده منحه، ده واحد اللي هيتقبل من ضمن 97 طالب، فكان طبيعي. والله فكره ان هم يخبوا على بعض دي مش حلوه. يعني لما طلعت حكيت لهم اللي حصل جوه عادي، يعني هو هياخد رزقي مثلا. ما بقولش ان هي كويسه، انا بتكلم ان هي حاجه طبيعيه. دي حاجه طبيعيه من الجميع، وبالتالي ما تتوقعش ان اللي هيدخل قبلك هيقول لك ايه هو عمل ايه جوه. لو ليك اتاحه انك تدخل الاول ادخل وبقلب جامد، مالكش دعوه هيحصل ما ايه. تستناش حد يدخل قبلك ويقول لك انا عملت ايه مش هيفيدك. ادخل على طول، لان اصلا لما يلاقوك مبادر انك تدخل هيحسوا ان انت ايه عندك استعداد. لما يدوكوا الخيار يعني انت كمان بتبقى خطه منهم، يقولوا مثلا قولوا لهم مين اللي عايز يدخل الاول، شوفوا مين فيهم الاكثر ثقه في نفسه، مش حكايه مين الاكثر اعدادا، انما الاكثر ثقه في نفسه. دي مقابله ودي باختصار يعني. بكده انتهت المقابله لحد هنا. انتهت وانتهت النصائح يعني، وان شاء الله يا رب اتقابلت الحمد تتقابلوا لله. ونشوفكم هنا ان شاء الله يعني. ان شاء الله. زي ما شفنا يا جماعه المقابله كانت بسيطه جدا، ومفيش اي حاجه تخليك تخاف وانت رايح المقابله. كل الناس عاوزاه منك في المقابله انك تبين انك واثق من نفسك، وتبين لهم انك فعلا طالب يستحق القبول. وزي ما شفنا المقاعد قليله جدا والمنافسه صعبه جدا، فلازم تبين لهم انك شخص انت المفروض تتقبل. ازاي توصل لهم ده؟ بثقتك في نفسك وبتوثيقك لكلامك بالاوراق اللي معاك. وبكده نكون وصلنا لنهايه الفيديو النهارده، واتمنى تكونوا استفدتم، واتمنى للجميع التوفيق، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.